هلا، مرحبا، شلونكم؟ شخباركم؟ What's up, everybody? We're back at it again with another video. Today is a little bit different. We want to show you the gym. We want to show you our home gym. I used to compete bodybuilding. I've been lifting for a long time. She used to do powerlifting. So we want to tell you a little bit about our gym history. شوية نحكي لكم، نشوفكم كل الشغلات بالجيم، نحكي عراقي عربي ونحكي لكم بالانجليزي ونترجم همينه. So let's hit it. يلا. هنا section مال dumbbells، هاي الدمبلصات. So بالعراق يسموها هذا دمبلص، يعني نفسه بالانجليزي dumbbells، دمبلص. عندك الاوزان هنا لانه بالبيت بس 50 pound. Nike just do it، سويها بالعراقي يعني. فهذا ال section نسوي به هواية تمارين، هواية شغلات. عندك هنا هذا ال squat rack من Nike just do it. احنا مو sponsored، Nike، we're not sponsored، خطيه يعني. Two barbells، men، women. ال men حيكون اثقل وال women يكون اقل. هاي هنا you can do pull ups، عقله. وبالنفس ال squat rack اني سويت هاي ال platform حتى لما واحد يسوي تمرين deadlift. هذا الخشب من Home Depot، احنا اشتريناه قصيناه انا وزوجتي، وال rubber من Tractor Supply، Tractor Supply، واحنا قصيناه هنا بالسكينه. وعندك هاي ال plates، bumper plates، همينه ما اعرف شو يسموها يعني بالعربي، هي plates bumper حتى شنو you can drop it on the platform. وهنا we want to show you the little setup over there. We have R N، رامي نورة، وهاي motivation شوية، no excuses، no excuses، and هاي الصورة mindset is everything، بزونة، cat بالعراق يعني، شوف نفسها نمر. Okay, so the last thing here، عندك ال bench. هذا ال bench، هذا bench عادي، you can do exercises، مثلا تمارين push، دفع صدر. عندك هاي ال bench اللخ هذه you can do legs، you can do upper body. خوش machine والله، هاي تفيد لل home gym واللي يعجبهم يتمرنون بالبيت. هاي معود، سوي subscribe، شو ماذا تسوون؟ يلا سوي subscribe. And now we're gonna teach you some words that people use at the gym. For example, ممكن تساعديني؟ أكيد، يلا استمر. If you need help. يا استمر استمر. إيه. عافية، استمر يا بطل. إيه. احتاج motivation، لازم تشجيع بالجيم. يلا استمر. ايش قد ترتاح بين كل مجموعة؟ والله انا هسه لين دا اسوي bodybuilding، يعني دا اضخم، ارتاح تقريبا دقيقه، دقيقة ونص. انت كنتي تسوين powerlifting، ايش قد كنتي ترتاحين؟ ليش؟ أنا آخذ لي nap، قيلولة. قيلوله؟ هاي شنو؟ مو ال powerlifting is different, right? أي صحيح. You lift heavy, so you don't rest as much. Sorry, you rest a lot between sets. بس bodybuilding, you want to hypertrophy, get the muscle bigger, so ترتاح كلش قليل. صحيح. صحيح؟ هسه احنا اني وانت ايش نسوي؟ برنامج مالتنا mix. نسوي yeah ايه. bodybuilding. bodybuilding mostly، وشوية نرفع وزن ثقيل، مو؟ اي، يعني we include squat و deadlift، بس bench ما نسوي. اي، bench ما نسوي، نسوي shoulder press هم. أي. So عندك ال squat، deadlift، shoulder press، دفع. Front squat. اي، front squat همين، الامامي، squat الامامي. عندك نسوي تمارين سحب. سحب. اي، بال barbell وبال dumbbells، مو؟ اي، سحب. اثنينهم. رفع. دفع. دفع. دفع، رفع، هم رفع، اي، هم تعتبر رفع، رفع، دفع. أي. وعندك عقله، pull ups، همين نسوي. صحيح. هاي الشغلات. Okay, so اليوم الشغلات، الكلمات اللي تعلمتوها هي دمبلص، نفسها هي بالانجليزي، عندك ال bar، barbell، اتوقع هيك يقولوا، وبعد شكو؟ عندك جهاز المشي. جهاز المشي هذا. جهاز ال treadmill. الركض همينة. اي، الركض. عندك المقعد اللي هو ال bench اللي قاعدين عليه هسه إيه. احنا. مقعد. عندك هاي الكلمات اللي يستخدموها بالجيم، مثلا استمر، عافية عليك، إيه. ارفع يا بطل، شد. هاي الشغلات عراقية يستخدموها. قلص. خلص علي، خلص رامي. خلص. هاي الشغلات يعني عضلات. Alright, this is it for the video. Thank you everyone for watching. شكرا لمشاهداتكم لفيديوهاتنا، ولا تنسون تسوون لنا subscribe. لانه ترى شو ما تسوون subscribe، نشوفك هواية not subscribe، they يباعون على الفيديوهات. Okay, so سووا subscribe, turn on bell notification. We'll see you next time. Bye. Bye.